كل سنة وانتم طيبين. رمضان كريم وصيام مقبول. رمضان بيفكرنا بالتراث وبالتاريخ، وعلى فكرة تراثنا في جانب مهم عايز أكلمكم عنه: الإسهامات الإسلامية في العلم والمعرفة. ده علماء المسلمين نظموا المعرفة اللي سبقتهم وترجموها للعربية وزادوا عليها كتير كتير، وبنوا أساس العلم الحديث اللي تفوقت فيه أوروبا وأمريكا النهاردة. تعالوا معايا في رحلة مع علماء الإسلام. النهاردة عايزين نتكلم عن البوزجاني. البوزجاني ولد في بوزجان في أواسط آسيا حوالي سنة 940 ميلادية، وتوفي صغير السن دون ال50 سنة 988. هو صغير كان عمره 20 سنة، راح لبغداد. طبعا بغداد كانت العاصمة الكبرى في ذلك الوقت، وذاع صيته وانتشر ما بين الناس لأن كتبه ورسائله وشروحه اتعرفت، وكتب شروح لمؤلفات الإقليدس وديوفانتس والخوارزمي. الحقيقة طول حياته في بغداد والبوزجاني بيألف ويرصد ويدرس ويكتب، وهو فعلا من الأئمة المعدودين في الفلك والرياضيات، وله مؤلفات قيمة جدا، من أشهرها الشغل اللي عمله في الهندسة. إنما ما ننساش هو أيضا اشتغل في الجبر، فزاد على بحوث الخوارزمي أبو الجبر. الخوارزمي بكتابه الجبر والمقابلة هو لدينا كلمة الجبر. فالحقيقة هو البوزجاني ربط ما بين الجبر بالهندسة، وحط النسب المثلثية، وأول واحد استعملها في حلول مسائل رياضية. فحساب المثلثات اللي احنا بنعرف عنه النهارده بوزجاني من مؤسسيه. وضع الجداول الرياضية، ولقى طريقة جديدة لحساب جدول الجيب، كانت جداول دقيقة جدا اللي بيعملها، وعبقرياته بانت في حاجات كتيرة جدا. نقدر نذكر مثلا من مؤلفاته القيمة له كتاب اسمه الكامل، والكامل ده فيه 3 مقالات. الأولى بيتكلم على إيه اللي لازم نعرفه قبل ما نتكلم في حركات الكواكب، الثانية بيتكلم في حركات الكواكب، والثالثة بيقول أمور اللي تتعرض إليها في حساب تحركات الكواكب. وبعدين كعمل إيه اللي الناس بتحتاج له من علم الحساب، مقسمه 7 فصول: إيش رياضيات بحتة، وإيش الناس محتاجة لإيه في حساباتهم اليومية، وإيه الحاجات اللي تسهل لهم الدنيا. وله كتاب ما يحتاج إليه الصانع من عمال الهندسة، وأخذ من اللي سبقوه هيرون وغيرهم. مش بس أخذ منه، ده حل المشاكل اللي استعصت على الإغريق، مثل تثليث الزاوية وتربيع الدائرة، واشتغل فيها كتير، وإن كان هو ما حلش تربيع الدائرة إنما له بعض الإسهامات في هذا. وله أيضا كتاب الفاخر في الحساب، استعمل فيه الحروف الأبجدية بدل الأرقام العربية. يعني طريقة الجبر الجديدة لما نكتب س زائد ص تساوي عين، ده من طريقة برضو اللي هو كان بيستعملها في هذا الكتاب من أكثر من 1000 سنة. وعمل جدول فلكي رائع في الدقة، كان في كتير من اللي عرف يرصده من مرصده في بغداد، واستمر هذا المرصد له أهمية كبرى إلى قيام المرصد الكبير فيما راغ قرابة 300 سنة بعد كده. يا سلام على العالم الكبير البوزجاني.